غالبا عندك حلم شي مشروع وخصك تحققه، ولا عندك واحد فكرة وما عندك حتى شي دراية كيفاش تطبقها، ولا عندك شي مشروع وشيبك وخصك ترخي منه. قبل ما ترخي منه اجي عندي هنايا، جبت لك واحد formation gratis ما تخلص فيها حتى درهم، وايه ما تخلص فيها حتى درهم. غادي تتعلم هي استراتيجية ديال المشاريع، يعني ماشي غير التجارة، المشاريع. وملي كنقول انا المشاريع كنقول صناع المحتوى، التجارة الالكترونية، الناس اللي عندنا المحلات، الناس اللي عندها اي مشروع. راه هذا بحال اللي غادي نقولوا standard كيتلبس على جميع المشاريع. اهم حاجة كنخدموا فيها عقلية التاجر. ايه عقلية التاجر، سمعتي بها ولا باقي ما سمعتي بها؟ لا باقي ما سمعتيها ادخل عندي هنايا، قول لي مهتم نكون معك انا شخصيا، غادي نهضر معك شخصيا. ايوا تفرج لي. اللي كنطلب انا منك هو تكون عندك الارادة، يكون عندك شوية الصبر، وتمخمخ معايا، وتبدا بواحد ال énergie، واحد الطاقة اللي تكون ايجابية. هادشي اللي مطلوب منك. هادي ماشي فكرة، هادي بداية. هاد ال cours هذا غادي يكون بداية ديال الانطلاقة ديالك وديالك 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 وديالكم كاملين، وان شاء الله توصلوا للارباح اللي كتستناوها. ايوا نشوفكم معايا نداخل في ال cours، ويلا شمروا لي على يدكم، اللي عنده شي سبردينه يعقد. يلا تبعوني.